دابا انا قريب ل 9 points. تتقول قريب حمزه، ترى الوداد تربحكم نهار السبت، تبقى لهم نقطة معاكم. الا ربحتيني ما بقاش نجي لهذا البرنامج انا. انت تربحني بهذوك اللعابه وتربحني بهذيك الفرقة اللي عندك، ما بقاش نجي. هما هذوك اللعاب. غنضربك بثلاثة للفوق. كيف وليتي. وصافي شرب شرب. ويلا السي بورزوق، ولا ورينا حنة يدك. يلا ما نبقاوش نشوفوك في هذا البرنامج. فتاح وبشقرون ما نبغيكمش تسمحوا له يبقى معكم في هذا البرنامج. قال لك غيربحونا بزياش 5-3، يعني 5-0 اقل حاجه، 3-0 اقل حاجه. ويلا برزق، يلا تلاح dégager وكون قد الكلمة ديالك، ما تكونش فيك شوية ديال باش ما نبقاوش نشوفوك ديما فاضحنا. البارح واه الوداد لعبات رجعت للدفاع، كانت ناقصه، ولكن عرفنا كيف نربحوا، ماشي بحالكم في الماتش ديال الذهاب. شوفوا شنو درتو، 20 دقيقة ما لعبتوهاش، كل واحد يطيح يبكي ويبقى تمايا. حنا كنعترفوا الفرقة ديالنا ناقصه، اللياقة البدنية واللعابه، كل واحد كان كيلعب المصلحة ديالو، مرة يلعب مرة ما يلعبش. ولكن جا بن شريفه عطاهم الروح ديال الفرقة ديال الوداد، وانتم شفتوا النتيجة. واخا ما لعبناش الماتش كاع ماشي شغلنا، المهم حنا كنشوفوا النتيجة. اللقاء ديال الذهاب لو كان خرجتوا تلعبوا كما كتقولوا، كيف معروف عقل حق الرجاء دقه دقه، كون خرجتوا تلعبوا دقه دقه راكم كليتوا قتله اللقاء ديال الذهاب، ولكن ما خرجتوش تلعبوا، كنتوا غير بكا وشكا وطيح. ولكن اللقاء ديال الاياب عرفنا كيف نربحوا، واهم حاجة هي 3 points. من غير هادشي لا ما تهضر معايا. هذا بورزق، يلا بورزق ما نعاودوش نشوفوك في السوشيال ميديا. كون قال كلمتك وما تكونش فيك شوية ديال الا شفناك بعد اليوم الحد غدا الاثنين والفوق صافي خصك تسالي هادشي كامل. ندوزو لارمومن. وسي ارمومن، اقول لي شنو درت انت في المسار ديالك الكروي؟ شحال عندك من اللقب؟ شنو كنت كدير؟ واحد الماتش اللي مازالك عاقل تألقت فيه contre الرجاء في دونور، هذاك هو الماتش. من غير ديك الشيء ما درت حتى حاجة في حياتك. وقول لي شنو درت؟ لعبت في الرجاء، لعبت الوداد، لعبت في الجيش، المهم شنو درت؟ خدام كتحكم على الوداد. الوداد كبير عليك وعلى اي واحد كيخرج كيهضر على الوداد. الوداد وداد الامة، واش فهمت ولا؟ الوداد وداد الامة، ماشي عاد البارحة تبان الوداد. الوداد بالالقاب ديالها، الله يرحم اللي مات والله يطول العمر اللي مازال حي. الوداد تفرجت لنا في 91، كنت مازال صغير، في دونور، عشقت الوداد في 91 الى يومنا هذا. كانوا اللعابه كنا كندخلوا نتفرجوا في دونور، رجاوي ودادي مخلطين، كلشي كيتفرج مرة، ماشي بحال دابا كلشي. الصراحة ما نقولكش شكون دار هذا المشكل، ولكن بزاف الناس اللي عندهم مصلحة في هذا الشيء يخلقوا هذه البلاء ما بين الجماهير وما بين الفرق، عندهم مصلحة. وما خصهمش الفرقة ديال الوداد ديال الرجاء يبقاو ديما الفوق. المهم راه داك الشيء راكم نتوما عارفينه بزاف. المهم خصكم تخرجوا تعتذروا مكونات الوداد نتوما بالخصوص، خصكم تحشموا على اعراضكم. ندوزو لعميد الفريق بانون، كتحكم على لاميرات، كتحكم على لاميرات، لاميرات لعب ديال الوداد ماشي ديال الاسفي، كان ديال الاسفي، اما الان هو ديال الوداد. كتقول له سير دير الشيء اللي ما ديرش داكشي مع الوداد، دير الشيء مع اسفي. خصهم المسفيويين يخرجوا يهضروا على هادشي اللي دار دانون. المهم خلاصة القول، الوداد هاد الايام فرقه ناقصه، حنا وداد كوداديين، ولكن شوية بشوية حتى نرجعوا المسار الصحيح ديال الوداد. نطلبوا هاد العام يسالي على خير وبخير، ويرحل في الرئيس هذا، خصنا بغيناه يرحل اكيد، لان ما دار والو ما يصلح، جا كيخدم المصلحة ديالو، شتت الوداد، ميزانية ضخمة خسر على الوداد. شنو دار؟ حتى حاجة. احسن لعبه صيفطهم. دابا نخليكم مع الجمهور العظيم واحد الجزء من المئة. نجيبو ال télécommande هادي. هذه حمراء ولا تلاق المرأة. شوف هذا الجمهور العظيم، احسن جمهور في العالم، ما كاينش خوه، احسن جمهور في العالم هو جمهور الوداد. تمتع معايا، تمتع. تحياتي لكم، تبارك الله عليكم. نتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. ما سخيناش بهذا الصوت ديال الجمهور، ولكن ما سخيناش بهذا الصوت ديال الجمهور، ولكن انا دايرو دائما عندي، ما كنخليش ديما صوت الجمهور كيطربني. سمعت السي بورزوق، راك دوزت لعبت في الوداد ودوزت لعبت في مارس والمسيره، ولا بغيت نفكروك شنو كنت كدير. خلينا بلا ما نجبدو لك الماضي. كتنكر الخير اللي دارت فيك الوداد، انت ولد المدرسة. بغيت نعرف انا علاش كتنافقوا وكتنكروا الخير. راه اللي كينكر الخير ربي ما كيحسبو. واش انت برزق؟ لا انت ولا ارمومن. ممكن نهضر على اللعابه اللي دازوا من الفراقي بجوج، الوداد والرجاء. انت لاعب بقى لاعب، خصك تكون محايد. دوز في الوداد، دوز في الرجاء، شجع الفرقة اللي كتبغي، شغلك هذاك، ولكن ما تخرجش تتهكم على الفرقة الاخرى اللي دوزت فيها ولعبت فيها. الا كان عندك مشكل مع شي مسير داز شحال هادي وكان عندك مشكل معاه، خروج انتقدوه، هذاك هو اللي دار ليا. ولكن انت كودادي ولا كرجاوي خليك الفرقة ديالك، ما تخرجش دير العداوة مع الفرق الاخرين، لان اليوم ليك وغدا عليك. واش فهمت ولا؟ واش فهمت برزق؟ كان هذا ال message كنوجهو لجميع اللاعبين اللي كيلعبوا في المغرب، ماشي في المغرب، المهم حنا كنهضروا في المغرب. كتلعب مع الجيش وتمشي تلعب مع الوداد، خلي راسك زوين. مشيت مع الوداد، تمشي مع الجيش، خلي راسك زوين، باش النهار اللي كتسالي ال carrière ديالك ما كتبقاش بان انت لاعب ديال واحد الفرقة، انت كتكون لاعب ديال جميع الفرق والمغرب كامل كيتفرج فيك. فهمت السي برزق، السي ارمومن؟ المهم هذا message كنوجهو لكم. تحياتي لكم، تبارك الله عليكم. ما تنساوش ديروا لنا ديك like للفيديو، واللي ما مشترك في القناة يشترك في القناة ويفعل الجرس. ان شاء الله العائلة الوداديه. تحياتي لكم، مبروك الفوز الوداد، تبارك الله عليكم. الى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله، مع السلامه.